السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم إخواني أخواتي في الله. رجعت لكم اليوم المطبخ ريناد جاسمي بوصفة بقلاوة الله الله. راح نديروا اليوم بقلاوة رائعة جدا بعجينة ممتازة، وراح نعطيكم الأسرار كامل باش تنجحوا في هالبقلاوة. هذه كانت طلبية لأحد زبائني، حبيت يعني نشارككم في الوصفة تاعها. طيب نروح المطبخ ونحضروا وصفة اليوم. بسم الله، نبدأ على بركة الله. هنا أول شيء راح نحضروا حشو البقلاوة، راح نديروها بالكاوكاو، ولكن الكاوكاو هذا راح نديروه بطريقة يولي لكم كأنه لوز. بسم الله. هنا جبت برمة، حطيت فيها الماء وحطيتها على النار، وحطيت فيها كما راكم تشوفوا القارص. هذا القارص عندي في المجمد، أنا دائما في الوقت تاع القارص نجيب يعني كمية مليحة ونحي لها البرش تاعها كامل، يعني القشور من برا، هذيك القشور الصفراء من برا نحيها ونحتفظ فيها وحدها في علبة، والقارص نقطعه على ربعة ونحتفظ به، كل ما نحتاج هكا نخرج منه. وهنا عندي 1 كيلوغرام تاع كاوكاو، منحي القشور تاعو طبعا، مش محمص مازال، يعني ما فيه والو، هكا شريته منحي القشره تاعو. حطيت عليه ملعقتين كبيره تاع عطر اللوز، ومن بعد نحطه يفور. اول ما يبدا يطلع له البخار نحسب يعني ربع ساعه، ومن بعد نحيه. نكون موجده بلاطو حاطه فيه بابي كويسون ونوزعه، نخليه حتى ينشف، يعني خليه ماذا بيكم تستعد ديروا الخطوه هذه قبل بيوم. كما راكم تشوفوا هنا انا مستعجله به شوي، ما خليتوش يعني بات، مباشره في نفس اليوم راح نحي البابي هذا وندخله للفور يعاود ينشف وياخذ اللون الاصفر الفاتح، يعني ما تخلوش ياخذ اللون، يعني راح نحطوه في الرف اللي فوق على نار قليله، خليه ينشف وفي نفس الوقت ياخذ احمرار خفيف كما راكم تشوفوا. هذا اللون تاعو. راح نرحيه الرحيه الاولى، راح نرحيه رحيتين. الرحيه الاولى هكا كما راكم تشوفوا، يعني يكون خشين شوي، يعني ما يشرح يسرحها لكم 100%. ومن بعد راح نزيد نرحيه الرحيه الثانيه بعد ما نضيف عليه السكر والمكونات اللي راح نذكرها الان. كما راكم تشوفوا هنا حطيت 300 غرام 350 غرام سكر، وممكن تروحوا حتى ل 500 غرام سكر، يعني على حسب الذوق تاعكم. هو يعني كيلو غرام سكر، كيلو غرام عفوا الكاوكاو نحطوا عليه 500 غرام سكر، ولكن الكميه راح تكون شويه حلوه بزاف. نقصوا نتوما شويه الكميه، تحطوا يعني من كما قلت لكم من 350 غرام حتى 400 غرام او 500 غرام على حسب الذوق تاعكم. وضفت عليهم 3 ملاعق كبيره نواد كوكو. نواد كوكو راح يساعد الكاوكاو تاعكم باش يتعسل ويجيكم، يعني ما يجيكمش ناشف الكاوكاو تاعكم. يعني تحطوا 3 ملاعق كبار تاع نواد كوكو، مش راح يغير الطعم تاعو، فقط راح يساعد الكاوكاو باش يتعسل وما ينشف لكمش الكاوكاو. ونحطوا عليهم ملعقه كبيره فانيلا، ونحط ملعقه كبيره زبده. نخلط المقادير كامله مع بعضها ونعاودوا نرحوهم رحيه ثانيه ونخليهم على جنب. هنا راح نحضروا العجينه. العجينه هنا استعملت عجينه ماما، يعني اي نوع تاع عجينه، المهم تكون تي 55. هذه العجينه راح تجيكم عجينه مطاطيه ورائعه جدا. حطيت عليها نصف كاس نشا ورشه تاع ملح، وضفت عليهم 250 غرام سمن، وممكن تستعملوا زبده، ولكن السمن احسن، يعني ننصح انكم تعملوا السمن احسن، طعمته مليحه وكذلك يعني يعطي قرمشه رائعه ولون رائع للبقلاوه. طيب هنا عندي ماء، راح نضيف عليهم ملعقه صغيره عطر الماء الزهر، وحبه بيض، وملعقه كبيره عطر الزبده. نخلطهم مليح مع بعض وراح نجمعوا بهم العجينه. وهنا كما راكم تشوفوا ركبت مضرب الكا، ومش راح نبسس العجينه، يعني مباشره راح نضيف السوائل عليها، يعني نشغل البيترا نخلط السوائل مليح ونضيفها على العجينه، يعني ما نخلوهاش تتبسس مع السمن وبعد نضيفوا السوائل، لا، راح نجمعه مباشره. واول ما تتشكل عندنا عجينه راح يعني تكون عجينه طريه، راح نوقف، مش هنخليها تتعجن. كما راكم تشوفوا هنا اول ما تجمعت عندنا العجينه راح نوقف البيترا ونجمعها. كما راكم تشوفوا هذه العجينه كما راكم تشوفوا اللي تحصلنا عليها. راح نوزن الكميه كامله، ومن بعد راح نقسم الكميه اللي جاتني، راح نقسمها على 12. يعني هنا جاتني كيلو، وكنشوفها نسيت بالضبط قداش جاتني، كيلو 900. كيلو 900 راح نقسموها على 12، راح تجينا 100 وحاجه، مش عارفه بالضبط قداش جاتني. المهم انتم الكميه اللي راح تتحصلوا عليها راح توزنوها كامل، وبعد تبدأ تقسموها على 12 وتوزنوا، يعني كل بوله وحدها كما راكم تشوفوا هكا باش تجينا كامل طبقات متساويه. كما راكم تشوفوا اول شيء راح تكون العجينه تحسوها كانها ما هيش ملسه، ولكن بعد ما ترتاح راح تكون عجينه رائعه جدا. نوزن كامل الكميه ونعاود نرجع لكم.
كما راكم تشوفوا هنا بعد ما وزنت الكميه كامل حطيت طبعا في السطح لتحت نشا، ورشيتهم الفوق بنشا ونغلفهم مليح بالبلاستيك ونخليهم لمده ساعه الى نصف ساعه الى ساعه ترتاح، ومن بعد نعاودوا نخدموا بهم. كما راكم تشوفوا هنا راح نضيف البلاطو هذا المقاس تاعو 40 على 30، دهنته بالسمن، وراح نبدا نفتح العجينه. راح ندير كميه تاع نشا ونبدا نفتح اول وحده. كما راكم تشوفوا كنحلهاش بالكامل، يعني نحلها فقط هكا ونحطها على جنب، نرشها بنشا ونحطها على جنب، ونزيد نفتح الثانيه بنفس الطريقه. ونزيد نحطها فوقها. كما راكم تشوفوا بين الطبقه وطبقه دائما نحطوا كميه مليحه من النشا، نشا او المايزينا. نفتحها. كما راكم تشوفوا العجينه راهي رائعه جدا، يعني سهله في الحلان، طريه، لازم تخلوها شوي طريه ما تخلوهاش ناشفه العجينه تاعكم. كما راكم تشوفوا هكا بعد ما حليت الطبقات، يعني راح نخدم بثلاثه راح نحل ثلاثه كامل. كما راكم تشوفوا هكا على ضربه راح تشوفوا هذه طريقه العجينه، يعني راح تلاقوا رواحكم في دقيقه كملتوا يعني البقلاوه تاعكم، يعني في اقل من ساعه راح تكملوها بالكامل. هكا نحلها ونبدا نفتح طبقات على بعض. كما راكم تشوفوا نبدا نفتح الاولى نحطها، شوف كيفاش راهي تتمغط معانا، كيفاش راح تجي على ضربه من غير ما تتقطع، يعني رائعه جدا، يعني سهله انكم تفتحوا 3 طبقات هكا مع بعض وتبدو يعني تورقوهم من بعضهم وتحلوهم هكا، تبدو تحطوا بين الوحده والوحده في السمن. كما راكم تشوفوا هكا حطوا كميه مليحه تاع السمن، ونزيد نحي الطبقه الثانيه. نحطها. كما راكم تشوفوا دائما ما تخلوش هذيك الهواء بين الطبقه والطبقه، تنحوا هذيك الهواء باش ما ينفر لكمش من بعد الطبقات من فوق، يعني يولوا لكم يعني طبقات منافرين ياسر على بعض، لازمكم يعني تنحوا هذيك الهواء بين الطبقات. وندهن بالسمن. السمن لازم يكون طري ما يكونش جامد، لازم تطروه. وهذه كما راكم تشوفوا هكا، وراح نكمل طبقات كامل كما هكا، يعني راح نديروا 6 طبقات لتحت و6 طبقات من فوق. كي نكمل يعني 6 طبقات من تحت نجي نوريكم كيفاش راح نديروا الحشو. وهنا بواسطه خله تاع اسنان راح نحي هذيك الفقاعات كما قلت لكم، يعني ما نخلوش هذيك الهواء، نحوه بالكامل. وهذه طبقه اللي راح نحطوا فيها الكاوكاو، ما ندهنهاش يعني نخليها هكاك. وهنا راح نحضروا الحشو تاعنا. كما راكم تشوفوا يعني حضرناه في الاول، درنا له رحيناه الرحيه الاولى والرحيه الثانيه وحطينا عليه المكونات تاعو. الان راح نضيف عليه ماء الزهر وبيضه، حبه بيض خلطتها في الماء الزهر، وهي اللي راح نشمخ بها الكاوكاو تاعنا. هنا ضفنا حبه البيض باش الكاوكاو تاعكم ما يجيكمش مفتفت، من بعد راح يجيكم متماسك وفي نفس الوقت راح يجيكم طري. يعني حبه البيض يعني لها ميزه انها تخليكم الكاوكاو تاعكم طري، وثانيا راح تخليكم الكاوكاو تاعكم متماسك، يعني كي تجي تقطعوا في حبه البقلاوه تاعكم ما تجيكمش الكاوكاو تاعكم متفتفت وما يجيكمش متماسك، راح يجي متماسك وفي نفس الوقت راح يجيكم طري. نبلوه يعني ونفتلو كأننا نفتلو في الطعام، يعني بل ونفتلو ما نخلوش يتشمخ بياسر، راح يكون يعني مشمخ ولكن في نفس الوقت مفتفت هكا. ونسويه على البقلاوه كما راكم تشوفوا هكا، يعني نخليها طبقه متساويه من غير ما نضغط ثاني، يعني غير نسامت فيه نسامته برك هكا باش ياخذ يعني نفس المستوى تاع البقلاوه، يكون متوزع بشكل جيد. طيب هنا راح ندير الطبقات نفس الطبقات كما درنا في الاول، يعني فتحت 3 وفوق بعضهم، وبعد نبدا نفتح بالوحده بالوحده ونحطهم كما راكم تشوفوا هكا. وبين الطبقه وطبقه دائما نحطوا اسمن. راح نضيف الطبقه اللي بعدها واللي بعدها حتى نكمل، نرجعوا كيفاش راح نشوفوا كيفاش راح نقطعوها. وهنا باش ما تتكمشناش البقلاوه، باش ما في الطياب تاعها ما تتكمش وتصغر هذيك الحبات تاع البقلاوه، راح تشوف كما راكم تشوفوا نهز الاطراف هذه ونعاود ندخلهم لداخل كما راكم تشوفوا هكا. ومن بعد راح نحي هذاك الزايد كامل بالمقص
كما راكم تشوفوا هكا. نحي ونخلي هذيك الحواف هذيك مغلفه، نخليها يعني ما نحيش حتى فوق البلاطو، لا راح نخلي هذاك لتحت باش ما تكمشناش البقلاوه تاعنا وتقعد يعني محافظه على الشكل تاعها. وهذا الزايد راح نحتفظ به، ممكن نديروه قريوش، ممكن نديروه ليروشي، يعني يجيكم ليروشي ثاني يجوا ملاح، نزيد لهم الكاوكاو نزيد لهم الشاميه. وعندي القطعه هذه مربع، يعني تقطعوا الشكل اللي حبيتوه. انا راح نديرهم مربعات. وهنا راني غير نطراسي برك بالطابع، ومن بعد راح نزيد نكمل نقطعهم بالسكين كيما راكم تشوفوا هكا، ونقطعهم مليح. وبين تقطيعه وتقطيعه نمسح السكين تاعكم، تمسحوه بالمنديله ببلوله باش ما تجيكم تقطيعه مفينيه، ما تجيكمش يعني ما يطلعكمش ديك الحشو الفوق ومن بعد يتحرق ودير لكم ديفوات في البقلاوه تاعكم. راني نمسح في السكين بين تقطيعه وتقطيعه كيما راكم تشوفوا هكا، نقطعها بالكامل ومن بعد ندهنها بكميه مليحه من السمن، يعني تقريبا تحطوا لها 200 غرام تاع سمن من الفوق هكا. ومن بعد راح نحطها طيب على درجة حرارة 150 تقريبا، تاخذ لكم من ساعة إلى ساعة وربع. وبين الوقت دوروا البقلاوة تاعكم باش تاخذ دائما اللون كل كيف. وخلاص يعني بعد ما تطيب راح ندهنها وهي سخونه مباشره. راح نجيب العسل اللي يكون خاثر كما راكم تشوفوا، هذا القوام تاع العسل تاعكم لازم يكون خاثر باش ما تتعجنكمش البقلاوه وهي سخونه. بعد راح ندهنها. هنا حطيت كيلو و100 غرام، يعني حطيت هنا في الاول كيلو، ومن غدوه سخنت 100 غرام تاع عسل وزدت حطيتها لها. وال100 غرام هذه تاع العسل اللي ضفناها في الاخر راح تقعد البقلاوه تاعكم تلمع ورائعه، يعني مش يعني تقعد محافظه على اللمعه تاعها. طيب هنا راح نزينوا البقلاوه تاعنا كما راكم تشوفوا. هنا عندي كميه من المكسرات، بندق وكاجو وجوز ولوز وهكا، حمصتهم وهما راح نزين بهم. عندي كرز كذلك وفستق مرحي. طيب هنا راه عندي كميه كذلك من العسل، هي اللي راح نحطها في المكسرات ونزين بها. بصراحه هنا بعد ما حطيت العسل وزينت وحطيت كل شيء، لقيت هذيك المكسرات ما شدتش في البقلاوه، يعني قاعده تطيح. عاودت نحيتها كامل، جبت غلوكوز وحطيت عليه شويه ماء، يعني خففته بشويه ماء وسخنته في الميكرووند. ومن بعد حطيت عليه هذيك المكسرات وزينت بها، ثم يعني شد لي المكسرات، يعني شدت المكسرات في البقلاوه. طيب راح نكمل نزين ونشوفوها في شكلها النهائي. وهذه بقلاوتنا لنهار اليوم بعد ما كملناها حطيناها في الكيسات، هذا الشكل تاعها. نتمنى ان استفدتم من وصفة اليوم. دمتم في رعاية الله وحفظه. نلتقي ان شاء الله في فيديوهات اخرى ووصفات جديدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.